everyone and welcome back to my channel. إذا انتم جديد هون، هاي جايز أنا لما، واليوم بهيدا الفيديو رح فرجيكم شو اشتريت من عند شي إن بانس وتوبات شتوية. بليز شي إن إذا عم تحضروا أنا مغرومة فيكم عن جد، يعني صرت عاملة كذا مرة شي إن فيديوز عن جد كتير بحب اشتري على شي إن. أول شي لأن عندهم سايزات، كتير عندهم سايزات. تاني شي الكواليتي كتير حلوة والسعر بالنسبة للكواليتي كتير منيح. هلا على الدولار كل شيء صار غالي، بس عن جد يعني إذا الدولار ب 1005 هون عنا بلبنان، عن جد الأسعار على شيء كتير affordable. بس هيك إذا حبيتوا هذا الفيديو بليز اعملوا لايك، it helps me a lot. وذاتس ات، خلينا نبلش. As usual رح بلش خبركم كم شغلة عن شي إن إذا أنتم جداد هون. إذا لا you can skip to this minute لدغري تبلشوا لتشوفوا الأيتمز وأي اسم. أول سؤال اللي هو سوبر بنسأل كيف فينا ندفع؟ بتدفعوا بس بالدولار، ما فيكم تدفعوا لبناني which is فقسة. وتاني فقسة هي إنه ما فيكم تدفعوا كاش، كله مش كاش اون ديليفري، يعني كله بتدفعوا بالكريدت كارد أو بالديبت كارد، ما فيكم تدفعوا على الباب. بما إنه معظم البنوك بلبنان حطوا لنا ليميت لقد ايه فينا نصرف دولار، اللي فيكم تعملوه هو إنه تحطوا فريش دولار بحسابكم وتشتروا أونلاين. تاني شغله انه شي إن بياخذوا 10 ايام لاسبوعين كرمال يوصلوا للغراض، قبل كانوا يتاخروا اكثر، هلا صاروا اسرع سو ذاتس جود، بس فيكم تدفعوا زياده اذا بدكم توصل للغراض قبل هيدا الوقت. اذا اول مره بتطلبوا من عند شي إن بنصحكم انه تقيسوا مثلا شولدرز، تقيسوا الشست، تقيسوا الويست، تقيسوا الهيبس، الاجرين، الطول، كل شيء، لانه تحت كل ايتم في القياس على القد، ساعتها بتعرفوا اذا هيدا القطعه بتفوت فيكم او لا. عن جد انا اي لاف شي إن، صرت مصوره كذا فيديو، اكثر رح احط لكم اللينكس تبعهم كلهم بالهيدا تشوفوا كذا شغله شو شيتها من اول هول عملته لهلا. وذاتس ات، خلينا نبلش. اول شيء حبلش بالبانس، ولهيدا السبب لبست توب سودا كم طويل ساده، يعني ما عليها شيء، بس كرمال الفوكس يكون على البانس، بس هذا مش من عند شي إن، اوكي؟ وبعد شغله انه هودي البانس ما هلا تستايلهم، يعني ما حلبس شوز وتوب تلبق معهم واكسسوار وهيك، رح فرجيكم بس الايتمز، بس انه هيك احس انه عم بظلمونا البانس لانه بيطلعوا احلى اكيد اذا لبستوا مع توب بتلبق معهم ومع شوز معين. انا حكون حافله. سو اني واي، هيدا هو اول بانس، بيجي مخمل فلفت، بيجي بتصور هيك بيقولوا اسمه كورديروي. هذا المخمل اللي بيجي مخطط، له جياب من قدام، ما له جياب من ورا، له سحابه وزر، وخصره عالي منيح، ومن تحت بيجي مش كثير طويل، يعني على القد، اذا بتقعدوا تحطوا اجر فوق اجر بيعلى. له قصفه من تحت هيك مقصوف مره، وما بياخذ وبيعطي، كيف تركيبته ما بتاخذ وبتعطي، فانا بنصحكم تجيبوا سايز اكبر. يعني هيدا انا هلا اذا بقعد هيك بتحرك فيه ما برتاح، يا ريت لو هيدا جبت منه سايز اكبر، انه هيدا سايزي بس كان لازم اجيب سايز اكبر، هاي الفكره. ما بياخذ بيعطي مثل ما قلت. وشغله بس انه انا توقعتكم اسمك شوي كانه هو مخمل، منه هلا تسميك بيجي رقيق يعني، بس لونه كتير حلو، فيكم تشوفوا عن قريب على الضوء، لونه كتير حلو مش شوي، وهيك التكستشر تبعه مرتب كتير وبس. من تحت بيجي واسع، لا ما بيجي واسع، بيجي ستريت، ما بيجي ضيق. هيدا الشيء بيجمل الاجر مثلا اللي مثلي، اللي اذا فخاتكم اعراض حلوه تعطي هيك الكت تكون ستريت ما تكون ضيقه. So that's it for the first pants. تاني بانس هو اسود، بيجي التكستشر تبعه بوليستر، بتصور بسموها من هيدي اللي اذا بتطووها هيك بتفرد بدها تتعلق. خصره عالي كمان، فيكم تشوفوا لوين، والكب تبعه كمان لتحت ستريت. هيدا انا ضيقته من فوق، دائما انا خصري ضعيف فخادي عرض، دائما بضيق بجيب كبير وبضيق من فوق. ما له جياب، له جياب من في واحد تاني ما له جياب، ما بعرف اي واحد، anyway له جياب من قدام، من ورا ما له جياب، ستريت عادي. ومثل ما قلت الكت تبعه هيك، هيدا ما لبسته بعد مع فلات شوز، لبسته كله مع كعب، طلع كتير احلى وبس. ومريح وبيجي رقيق ككواليتي، هيدا مش كل هالقد يعني. انا جايبه هول البانس للشتاء يعني وينتر وكذا، بس هيدا بيزبط للصيف لانه منه كتير رقيق، بس هون اتس لايك ا نايس بانس، بير اوف بانس، ذاتس ات. هيدا البانس انغرمت فيه، انغرمت بلونه، جبته لونه كتير حلو، فيكم تشوفوا على الضوء، عن جد كتير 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 حلو لونه. بيجي مريح لانه مغيط، ما له زر او سحابه، له جياب، وبيجي كمان مخمل بس ما كتير سميك، اكثر من هيدا الاول فرجتكم عليه هيك الكورديروي، لا اقل الكورديروي تبعه، اقل مخمل. لونه انا عن جد اشتريته، بس لونه اشتريته لانه مريح. من ورا كمان ما له جياب، من تحت بيجي فيكم تشوفوا هالاجر، بيجي طويل منيح بس منه مطوي، منه هيك. هيدا انا بطويه اثنين بصير هيك اهضم، ومثل ما قلت له جياب، ومن ورا كمان ما له جياب. ذاتس ات ميكي، سوبر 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 حلو. هيدا لبسته مع اللون الابيض كثير طلع حلو، ما عندي شيء هون ابيض، بس اذا بتلبسوه مع اذا بتلبسوه مع ابيض عن جد
بس انه عن جد هيدا مع الابيض ما بدي اعمل هيك شيء. anyway هيدا مع الابيض كثير حلو واللون بعقد و I love this one. رابع pair of pants هو هيدا البانت، هيدا هو اللي ما له جياب، لونه مش بيج غامق، ما بعرف شو بسموه، نسيت شو بسموه، له ريبان من هون، ما له زر او شيء، وله من ورا خيط، فعن جد بياخذ وبيعطي كثير حلو، وخصره عالي مثل العاده. هذا ما له جياب، بيجي هذا منه كثير طويل، هذا بيجي قصير، انا عامله طويته مره واحده هون بس هو هيك بيجي، هذا بس قاعده يعني ماشي بيوصل معي لهون يعني، فهذا هيك بلبس له كالسيت ستيتمنت سوكس هيك حلوين ببينوا. القماشه تبعه كثير ناعمه وكثير حلوه القماشه تبعه، يعني هذا من احلى القماشات انا اللي شفتهم جربتهم. وذاتس ات مع كعب كمان هيدا احلى، او مره كمان بلبسه مع سنيكرز، بس هيك كثير مرتب، هيدا مع اسود بحس بيطلع كثير حلو، هيك مع كوت طويل مثلا، واو I think it looks super nice. So this is it for the fourth pair of pants. إذا بتعرفون منيح بتعرفوا قد ايه مغرومة باللون الجراي، قد ايه بحب الثياب تكون مريحة. هيدا البانس بيعملوا الاثنين سوبر مريح. أول شيء بيجي القماشة تبعه رقيقة، بيزبط للصيف مش للشتوية، بس إنه لبسه بالشتوية. بيجي اجره فليرد، يعني بتفتح منا ستريت ولا ضيقة فلير. بيجي هيدا تبعه هيك له خيطان هيك يعني مخطط كأنه البانس، قماشته رقيقة مثل ما قلت، بيجي مغيط على الهيدا، وهيدا اجى كثير تايقوت، خصره كان كثير عالي، اذا تيسكر من هون هيك بتكون تعلوه كثير لفوق، فهيدا زبطته عن الخياطة كرمال يزبط مع عرفتوا، يعني كرمال انه ما يبقى من هون ولا حطه على خوانيقه، وبس هيدا منه كثير فلاترينج للجسم تبعكم لانه قماشته رقيقة، فهيك يعني بتحسوا انه شوي ممكن يبين شوي، بس كثير بحب لانه سوبر مريح وبعقد عن جد. هيدا عن جد فيكم تناموا في بيجاما كثير مريح، بس انا هول البانتس يعني سوبر بحبها مع دائما التوب من تحت مثل هيدا او كروب توب بالصيف. I think it looks super nice. هيدا البانتس هو احلى بانتس مش من اللي شريتهم بكل حياتي عن جد. ما بعرف كيف يعني اول مره اقيس هيك موديل بانس وكثير حبيت. اوكي خلينا نبلش منها، من تحت بيجي شوي قصير مش طويل، وله اوريدي قصفه، وبيجي ستريت كات تبعه، على الخصر له مغيطه، وله زر بس انه بس موديل يعني، بس هو ما بيتبكر، وله شو هيدا مصاري anyway له هون جياب حلوين، وله كمان من ورا جياب كثير حلو. وهيدي اللي اسمها بتصور بيبر باك، بدكم سموها شو سموها هيدي اللي بتجي هيك بيبر باك بسموه، وقماشته كثير حلوه، يعني هيك ما بعرف شو قماشته، بس قماشته كثير ناعمه، هيك ناعمه بتعقد. I love it عن جد، وبس وكثير حبيت هذا، لبسته مع كعب طلع كثير فلاتر وكثير حلو، وبس سوبر مريح. نسيت اقول لكم هيدا ضيقت خصره، اوكي دائما انا من فوق طلع هيك كثير واسع، ومن هون there was so much room، هيك من هون كان كثير فاضي، هيك بيساع حدا ثاني معي، زبطت لي الخياطه من هون وضيقت لي شوي خصره. هلا بتعذب لطلعه لقطعه من فخادي لفوق، بس بعقيده عن جد هيدا one of my favorite pants. اخر بانس هو قريب كثير كقصه على اللون هذا الكهرباء مثل العاده. لا يا ننطر. كيف عم نقول هيدا البانس قريب كثير للبانس الجراي اللي شفته قبل لونه رمادي، كمان بيجي خصره عالي، اشتريته لونه بيسطل، وقماشته هيك غريبه علي جديده، من تحت كمان بيجي فليرد يعني واسع، ما له جياب ما له شيء كمان لا من ورا ولا من قدام، خصره شوي عالي زياده عن اللزوم، بس حسيت هذا ما كان عامل اعمل فيه مثل هيداك، لونه كثير حلو شوفوا عن قريب، وهيك كمان بيجي مخطط، كمان قريب كثير لهيداك، لونه كثير يعني فلقتكم مسجله، بس لونه حبيته اشتريته للونه، هيك كثير بحس تبقى للخريف، وفي ينلبس بالشتاء لانه منه بالصيف لانه منه كثير سميك، بس هذا بلبسه بالشتاء، هذاك الجراي ما بحس بلبسه بالشتاء، وبس that's it for the last pair of pants. ننتقل للتوبات، وهالمره كمان جربت البس بانس بيلبق مع كل شيء، هذا مش من عند شيء، هذا من ارسي واكيكي باي ذا، هذا من احلى البانس عندي، كثير بحبهم شوي. anyway اول توب هي هيدي كروب توب، لما مغرومه بالكروب توبس، بتجي كم طويل زياده عن اللزوم، هيك كمامه طوال، وبتجي رقيقه كثير، كمان هيدا تبعها هيك مخططه، ولا 3 زرار، فيكم انفتح واحد، فيكم تلبسوها كجاكيت وفيكم تلبسوها من فوق، مع انه بحس يعني هيك بدي اعملها هيك لتوتال في كات، او بدي اعليها وافتح زر هيك بتكون بحس اهضم، بس هيك مع كل هيك سكسي، ات لوكس فيري نايس، وكروب توب عادي ما فيها شيء،
في منها كتير الوان على فكره، بس منها كتير يعني هيك شوي اون ذا تشيب سايد حسيتها. اذا حدا صدره اكبر بحس انه ما بتطلع كتير فلاترينج، اذا حدا صدره اصغر بحس بتطلع اهضم. انا هيك حسيت يعني ما بعرف، بس انه this is it for the first item. ثاني توب في منها الوان وبفضل اشتري كل الالوان اللي موجوده لانه سوبر حبيتها. سويتر اي جس اتس سويتر، ما بعرف شو بسموها. بتجي هيك كوزي كتير بس كمان منا كتير سميك، عارفه منا صوف يعني. لونها جبته لقصتها، لونها كتير حلو. جبتها لقصتها بس نقيت هيدا اللون، انا بحب البرغندي والبيربل وكل شيء. شوفوا عن قريب كيف بتجي هيك إلا هيك مثل شعر ابيض عليها اذا بدكم. قبتها واسعه هيك ما بتخنق، كمامه واسعين والكافس من هون وشوي اطول من العاده. وانا بحطها دائما بحب هيك احط التوبات تحت البانتس، بس رح فرجيكم طولها لوين بيوصل. كتير حلوه كتير كوزي بتعقيد. هيدي اذا بدي ارجع اشتري من عند شي ان بشتري مثلها غير الوان. تاني توب جبتها لان قصتها سوبر حبيتها. بتجي كلها ستريتش هيك ستريتشي يعني، وعلى الايد هون ستريتشي والها زرار، ومن من القلب ومن الكوع للطلوع كوع للطلوع لها ديتيلز على الشولدر. بتجي هيك واسعه كتير حلوه سوبر سوبر نايس. قبتها لفوق الماتيريال ستريتشي مثل ما قلت وثقيله وسميكه يعني بتحسوا قطعه ثقيله منا تشيب. كتير حلوه ما بتجي كتير طويله. جستو يو ليكو لوين بتجي لهون. اوكي اكيد ما بحب انا احطها تحتها بس عم فرجيكم لتعرفوا قد ايه بتجي طويله. بس يعني كثير حبيتها. في منها كمان الوان. وهلا بقيه التوبات كثير بيشبهوا هيدي لانه عبالي اشتري توبات لها ديتيل من فوق. هيدي التوب مش انه انغرمت فيها يعني ما فيني بدي بلش. طلعوا انتم شوفوا ليكوا قد ايه حلوه. بتسطي اوكي سو بتجي سوداء من هون كلها سي ثرو يعني بتشوفوا كل شيء من جوا. من قدام منا سي ثرو الها تبطينه يعني بطانه مش تبطينه، ومن ورا بتجي سي ثرو ببين الجلد تبعكم فيكم تشوفوا. وعليها نقط هيك دوتس من المعون المخمل بتصور هيك دوتس كثير مهضومين. قبتها سوبر حلوه. رح اعلي شعري بس لفرجيكم كيف بتجي. شفتوا كيف هيك إلها من هون هيك ما بعرف شو بسموه رافلز بسموهم هيك كتير حلوه. بس من هون ما إلها هيك بتجي قبتها في بس مش زياده عن زون هيك يعني سكسي يعني جست انف وكتير حلوه شوي. والديتيل اللي على الايدين كتير حلوين. از يوجوال فرجيكم قديش طويله لهون بتوصل. سوبر حلوه هيدي بتسطر. وهيدي هي اخر توب كمان قلت لكم من زيت الستيل وكتير مش لما على فكره بس سوبر حلوه التوب عن جد يعني واو. انا هيدي هيك مع بانتس تايت كل الوقت لفوق لانه خصرها كتير حلو. بتجي هيك ضيقه على الخصر وواسعين كمامه كتير واسعين فيكم تشوفوا قد ايه واسعين. وإلها هيك شوي هودي هيك من هون قصتها يعني كتير حلوه وقد في بس مش زياده عن زود يعني جست انف. وإلها كمان قصه من هون على الصدر كتير فلاترينج للصدر مع انه ماني لابسه برالات يعني هيك رقيقه فم يعني هي بتعطي الشيب كتير حلو للابر بودي تبعكم. ونقيت هذا اللون يعني اشتريت هذا اللون لانه كتير حلو كتير رويالتي هيك واو كتير هيك حاسه حالي عهد مونتسكيو عرفتوا. ما بعرف anyway كمان افرجيكم قد ايه هيدي كمان قصيره ما بتجي كثير طويله. اوكي هيدي بس مشكلتها انه كثير يعني اذا بدكم تلبسوها بدكم تحضروا قبل بوقت قرروا انه بدي البسها لتعرفوا انه بس تلبسوها بدكم تضلوا شي نص ساعه تاخذوا وقتكم لتبكلوا يعني تبكيلها ليكوا. هيدي اللي هيك عرفتوا يا هن هيدي اللي لها المغايط هيدي اللي هيك الصغيره فبدكم تقعدوا ساعه تتفوتون ثقيله وبتجي هيدي على القد. يعني هيدي انا جبت سايزي بس اذا صدركم اكبر او يعني هيدي بتحمل سايز اكبر بس منيحه انه على القد عرفتوا يعني على القد يعني. So this is it for the final top and that's it. لا نحن غير نهار بس هلا فقت انه في 2 coats ما فرجتكم عليهم. رح فرجيكم 2 coats بال80s ميك اب هلا هيدا صورته لانستغرام. anyway اول كوت هو هيدا كتير كوزي له جياب من هون بيعقد في منه عدة الوان يعني هيدا لون معين وهيدا هون بيكون لون معين. ومن هون بيجي مغيط هيك تايت فيكم تعلوه هيك بيهدي. ومن هون واسع وله كمان هود. كل مره طلعت الكهرباء. اوكي كنت عم بقول انه لها هود هيدي الكابيشون اللي لها كمان سودا مثل هون وسايزها انبسطت كثير فيه لانه فيكم تكونوا لابسين صوف مثلا شيء ثقيل وتكونوا لابسينها فوقها واسعه اناف بتعقد سوبر كوزي وسوبر حلوه. ثاني ايتم هو كلاسيك بلاك كوت. خليني افرجيكم اول شيء من قدام له هيدا الديتيل له زر واحد بس ما في غيره. سايزه كثير منيح وكثير مريح ليك لو بيجي طويل تقريبا للركبه اكزاكتلي تحت الركبه بشوي.
هيدا شوي حسيت واسع زياده شوي عن زوم، بس بحب يكون مرتاحه فيهم، خصوصا اذا بقلبوا صوف تحته. منه كثير بدفع، فكرته قعدته هيك يكون سميك اكثر، يعني ما بشوب. عرفتوا اذا انتم ما بتحبوا الكوتس اللي كثير تقال وكثير بتشوب، this is perfect. يعني this would be perfect for you. This is it. عم compare it. And that's it. هلا بنرجع للنهار الاول. That's it للفيديو. بليز اذا حبيتوا الفكره وعجبكم سووا لكم بعد شيء انغاص اعملوا لايك، بعرف من ارقام اللايكس. Thank you so much for watching. I'll see you next time. Bye guys.